ازيك يا بك؟ الحمد لله تمام. عامل ايه؟ الحمد لله. احنا طالعين نعمل ايه دلوقتي؟ طب كمان وش ليه كده يعني؟ طب احنا طالعين نعمل ايه دلوقتي؟ هنعلم النجم. مين النجم؟ النجم بتاعنا عامل ايه دلوقتي؟ ده الفل. بجد؟ رابع. يحيى تمام ولا فيستك؟ لا لا جامد والله العظيم. ما تجاملوش. انا اشهد له بامانه يا جدعان. هتجاملوا الناس بجامله والله بتكلم بجد. يعني هو بيعلم كويس؟ اه والله. اصل احنا بنديله فلوس. مش هدف احنا بالك. بنديله يعني. بص احنا بنديله فلوس. فانت هتيجي تشتكي لي منه؟ لا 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 والله اعلم. والله بتكلم بجد. كده حبيبي يا ماشي. روبي. إذا ما بيحبوك انا كان نفسي اخصم لك يا يحيى. خد بس يا بتاع ال 1000 جنيه. انا سعداوي ما بيخصمليش حاجه ابدا. بيجز يا جدعان المسؤول عن دفتر تعليم السواقه، اللي عايز اي حاجه يتكلم في المعرض ويسال على مجدي بس هيظبط لكم الدنيا كلها. طب يا عم ما تقربش كمان من وشي. تروح